هو ليه الانسان ممكن يشخر وهو نايم؟ هقول لك، بس اتمنى انك تدعمني بعمل لايك وفولو وشير الفيديو ده علشان غيرك يستفيد. طبيعي انك وانت نايم جسمك بيقوم بعمليه الشهيق والزفير طبيعي، بس ممكن يحصل ارتخاء في عضلات الحلق بتسبب الصوت ده. بس خلي بالك ان ممكن عضلات الحلق دي ترتخي بشكل كبير وتوقف التنفس اثناء النوم، اللي مع مرور الوقت بيعمل زياده في نسبه ثاني اكسيد الكربون في الدم، ومن ثم قصور في عضله القلب. علشان كده خلي بالك.